سلام سلام حوات لما أنت بحدا قداسي قد أيام تيكم زلخ بجاهم أنا لما أنت خمزي لما تيفلتني بسرو لما أيكون اللي زخنا جن أنا كم عرفت تجري كاب وردا صغيري إيه تمزابيله ولدي يبزاكي دا يزمت سلازي نوعلو تشجرنا ولديتنا ون أفتي بزو كيناس زسينا سلسة أخواتون أبزي ناي هزب تكراي مخاتون قبونا فتينا دمت أنا أخواتون هلنا أقعد أنا خلنا جن مستخونات محمود مستخونات كام محمود هذا نشتهي من أسم الأسي أبي من تحيز بتعمي بس كأو خناتات كرشة زي كفيل كأو قفينا جلز بالسلزلو بجاكم تخيلكم سواء نتنزل لكم سواء حالي تنزل لكم ساعات كلكم بملأخم أبزي مدايزي كنت تحاورني كنت حجزني يدلي نوع علي زول عساتي بلي نحواتي ونوعدو هساونتي قول عم زلو منهم كحجزني زخولو يكونن أبكين داخلك أبكين داخلنا أبكين مكره كنا تعمي أب زخاف أتأجم سلزلنا زخالكم ممتن أقول لك يوم عراور تأجدي من الأورا أنا قمت عمي حدا قاقت من مالتي وين ما دنجت اليوم قلت من حدا أكل بديه أكل بده أخوينون أواش الملالس حكامية كن أواش حكمنا كركي فالكن صحنا الدساوى وين وصعت حكم لا يقولون قاو غير الكما غير يزد ليك سلسته هالكو الفرق مليان حتى يتحكمنا يرخو كون شي حي تدرب كن ودي يستفعل عليه صقم ابتناي زلو خناتات صقم كن يستفعل عليه من قدي قوم تحقرت خرج زل كل خويدو ابي من تاثيرو أو شجر حدا قال يقول له ناتي اسمه قانا لي كحكمنا ولا ما تعرف قناة ولا عقل هو تحنا لي أدل تزفتر ذلك حاو ذلها ون عايد تفلت وين بيتسب سبعة وزخونا سب حق ذني يزل أو تعمل حدا كاب شجر يزله ناتي تالي فرور أطيوني أني أدلا وسعدي خاطر بسات حكمنا تواب أوزينا هالوقن سقوتين عليك كنا تدري هتسانت إذا عدس بوتة من كانت وسخة ولا شجر يتيم من مفتاح ركبك أكون أنا والعتل ترفلق أنا أتي مخانا مخانا طعم تشجره أكانوا بدو مركز حيدا نفس خدي بلي وقد كنا مش تشتغلت دربنا ما اللي على 3-4 عمت قالسكا من متسفى زي ولو كنا زي ترخولو سدراخا زي كل جزء بسحي عم تشجر لهم زلحوا لك سواء أو زخانة بيت السيد يكون ولا حاو زلوا حجز أنا حجز إنك تحاورني إذا هلك سواء زخانة زلك سواء أو نتر زلك حجز إني إذا من مرات يبلي زله ساعة كاري أو كن زله من يتكلم نفس عاوز خانك حق زني يزول من مقبر يتكلم يقول حتى يجي ولا محكم مبلغ وأنا قد استقمت جيت مني يوم من مقبر يتكلم يجي في الله خازي أتا ناتيجن لقات مقامر لقات الله يعني فرور أتي